السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. في الآونة الأخيرة ظهر سؤال مهم جدا، وهي مدى فاعلية اللقاح الصيني سواء سينوفارم أو سينوفاك أمام المتحورات الجديدة وعلى رأسهم دلتا. هل يا ترى اللقاح الصيني ده هيحمينا من كارثة طبية من متحور دلتا ولا لا؟ احنا عارفين ان متحور دلتا بالذات سريع الانتشار، وفي طفرة بتحميه من الأجسام المضادة، وبالتالي هذا المتحور يعتبر خطير. واحنا شفنا الكارثة اللي حصلت في الهند، وأيضا شفنا المشكلة الكبيرة اللي حصلت في تونس واكتظاظ المستشفيات، وشفنا نقص الأسرة الطبية، وشفنا نقص الأطقم الطبية، وزيادة عدد الوفيات وزيادة عدد المصابين. احنا برضك في بلادنا عايزين نتجنب هذه المشكلة ولازم نكون مستعدين. فلازم نسأل السؤال: هل اللقاح فعال ضد متحور دلتا ولا لا؟ عايزين نجاوب على السؤال ده بكل شفافية. في الواقع سينوفارم وسينوفاك بعض الدول ابتدت تصنعهم. يعني مثلا سينوفاك ابتدى يتصنع في مصر. السينوفاك خد تصريح من منظمة الدواء والغذاء الأمريكية، ومنظمة الصحة العالمية وافقت عليه، وكذلك سينوفارم. اللي أنا عايز أقوله إن دي لقاحات صينية ناجحة في الوباء العادي. طب بالنسبة بقى للمتحورات الجديدة وضعها إيه؟ ده السؤال. أحب ألفت النظر إن هي بوجه عام مثلا زي سينوفاك درجة الفاعلية بتاعته حوالي 85% زي ما أعلنت الشركة. لكن في بحث اتعمل في البرازيل قالوا فيه ان هو الفاعلية اكتر من 50% ضد كورونا اللي بتعمل اعراض. وفي شيلي عملوا بحث اخر قالوا ان هي حوالي 67% من كورونا اللي بتعمل اعراض. طيب لكن في نفس الوقت قالوا ان هي 100% سينوفاك ضد كورونا اللي هي تحتاج لمستشفى او تؤدي الى الوفاة. طبعا النتائج دي تعتبر نتائج كويسة جدا، لكن ده مع الكورونا العادية. طب مع متحور دلتا ايه الوضع؟ طبعا احنا ينقصنا الابحاث في هذا الموضوع. المفترض ان شركة سينوفارم وسينوفاك يمدونا بالابحاث الحديثة اللي اتعملت في الهند او في تونس. يعني ايه الوضع بالنسبة لو واحد خد الجرعتين بتوع اللقاح سواء سينوفارم او سينوفاك امام متحور دلتا؟ طبعا احنا شفنا الشركات زي موديرنا وزي فايزر قالوا والله متحور دلتا بيبقى فيه نقص في الكفاءة او الفاعلية بتاعة اللقاحات بتاعتهم، حوالي بنسبة مثلا نقول من 7 ل 10% بالنسبة للكورونا العادية. طيب بالنسبة بقى للقاح الصيني سواء سينوفارم أو سينوفاك، احنا منتظرين رد من الشركة بتاعت سينوفارم وسينوفاك هل فعلا في نقص بالنسبة لفاعلية اللقاح أمام المتحور الجديد. طبعا مهم جدا ان احنا نفهم ان اللقاحات دي هي تعتبر ممتازة جدا للحماية، وهي دي الحماية الحقيقية. واحنا بنشجع كل الناس على ان هي تاخد التطعيم، لان هو ده الحل الوحيد الآمن. لان اللي مش هياخد التطعيم هيعتبر مصنع متجول للمتحورات الجديدة. لان طبعا احنا عارفين ان المتحور ده بيتحور ازاي، نتيجة ان الميكروب بيدخل او الفيروس بيدخل جوه جسم الانسان، وبيحصل نوع من انواع الطفرات عليه. والطفرات دي هي اما في الشكل بتاع الفيروس او في اسلوب يعني اسلوب وقوة الفيروس. وطبعا شفنا ان فعلا دلتا غير من صفاته واصبح اكثر انتشارا، واصبح يعني بيهرب من الاجسام المضادة. وبالتالي احنا شايفين ان طالما ان اللقاح الصيني سينوفارم او سينوفاك بيديني حماية اكتر من 100%
يعني في حدود 100% بالنسبة لدخول المستشفى أو بالنسبة للإصابات الشديدة أو الوفاة، يبقى إلى حد ما يعتبر فعال ويعتبر ممتاز. طبعا احنا عايزين مزيد من البحوث للاطمئنان. طبعا لو نزلت هذه النسبة 5% أو 6%، برضك يعتبر إلى حد ما ممتاز للحماية. طيب ناخد فكرة، هو اللقاح ده أساسا إيه هي، مين الناس اللي هي مش المفروض تاخده؟ الأقل من 18 سنة، والحوامل، والناس اللي هي عندها حساسية شديدة من مكونات اللقاح. كل دول ممنوعين ان هم ياخدوا اللقاح. وفي نفس الوقت الناس اللي هي درجة حرارتها 38.5 فأعلى، او الناس اللي هي عندها كورونا في الوقت الحالي، دول ممنوعين من ان هم ياخدوا اللقاح الصيني، سواء سينوفارم او سينوفاك. نحب نلفت النظر ايضا ان هو عبارة عن جرعتين نص سنتي عضل، ما بينهم من 2 ل 4 اسابيع. ونحب نلفت النظر ان اهم شيء في الوقاية مش كمان بس اللقاح وبس، لا، احنا لازم برضك نعتمد على اولا غسيل الايدي بانتظام وبصفة مستمرة، لبس الكمامات مهم جدا، التباعد الاجتماعي والبعد عن الاماكن المزدحمة. نبقى احنا فاهمين ان اللقاح ده عبارة عن فيروس احنا موتناه واديناه في جسم الانسان السليم. جسم الانسان السليم بيطلع اجسام مضادة، الاجسام المضادة دي بتحميه لو دخل فيروس كورونا الحقيقي عليه، بالتالي بيحصل له نوع من انواع الحماية. احنا بننصح باللقاح الصيني سواء سينوفارم او سينوفاك، ما نخافش منه. النتائج لغاية دلوقتي كويسة جدا امام المتحورات، لكن احنا خايفين في المستقبل يطلع متحور جديد يبتدي يعمل مناعة ضد هذه اللقاحات. فاحنا بنطلب، هل مثلا لو احنا خدنا جرعة ثالثة تعتبر تحمينا اكتر ولا لا؟ ارجو ان ترد علينا الابحاث وترد علينا شركة سينوفارم وسينوفاك بنتائج الابحاث اللي اتعملت في الهند واتعملت في الصين، عشان نطمئن جميعا. مش عايزين تجربة الهند وتجربة تونس تجيلنا، وبالتالي يجب ان احنا نكون مستعدين واخدين بالنا كويس، على اساس ان طبعا دي بتعتبر كوارث طبية، ولازم نكون على مستوى المسؤولية ونحمي شعوبنا وبلادنا، ونشجع الناس على ان هم ياخدوا اللقاح، على اساس ده اكبر دعم او حماية لينا جميعا من المتحورات الجديدة. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.